الذين يقضحون فيها. فجاء صفوان بن المعطل السلمي وذكوان وهما من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فوجدوا سواد إنسان. شفت بقى عشان يعني الواحد عقله ما يروحش، قال لا ده الشيخ بيقول أم رومان كانت من الحور العين، يعني من أراد أن ينظر إلى أحد من الحور العين فلينظر إلى أم رومان اللي هي زوجة مين؟ أبو بكر. كانت جميلة، كانت جميلة. تم زوجات النبي صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين كانوا إيه؟ يخرجن كده، يعني ما فيش حجاب بس. تقول: وكان صفوان بن المعطل السلمي يراني قبل آية نزول الحجاب. يبقى هنا في ايه؟ في دليل ان فيه نزول للحجاب اللي هو ايه؟ تغطية الوجه. كلامها هو، خدت بالك؟ وكان يراني قبل نزول الحجاب، لانها كانت ايه؟ كشف وجهها. فوقف صفوان وقال: لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. بنبهها يعني. فلما سمعت تقسم وتقول: والله ما رأيت إلا استرجاعه. هي ما سمعتش إلا الكلمتين دول بس. فأناخ راحلته فركبت، ثم انتهينا إلى المدينة. وصلوا للمدينة، جيش قدامهم خلاص، يعني مقربة، يعني لأن الوقت ده ما استغرقش كتير، يعني قلنا نص ساعة، ساعتين، 3 ماشي. شوف بقى لما تبقى بسيارة هتيجي من القاهرة للحمول في ثواني، انما انت بقى لو ماشي بالدواب والبعير وكده ممكن استريحوا شوية، يمشوا شوية. فوجد النفاق يا أخي سبحان الله، كان حتى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا يسمعون القرآن غضا طريا من فم النبي صلى الله عليه وسلم، ويسمعون المواعظ والفوائد من فيه النبي صلى الله عليه وسلم، ويقدحون في شرف النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قلوب ايه يا أخي؟ يا نهار أبيض! ده الفضيل بن عياض يعني كان لصا، فقال له رجل: اتق الله، فصار زاهدا ورعا محدثا عالما فقيها، عشان قال له ايه؟ اتق الله بس. النهارده تقول لي اتق الله، يقول لك يا عم اتق الله انت، يا عم صلي، يا عم تروح انت تشوف مصلحتك، ولا صلي انت ولا شوف حالك، يا عم الشيخ الصلاة، يا عم خليك في نفسك، يا عم خليك في نفسك. هو كده سبحان الله. انت تعرف اللي بيفكر في الموت كتير هو اللي تلاقيه بيصلي، اللي يفكر في ساعته كتير. مش قلنا الجمعة الماضية يقول أحد السلف: لو تركت ذكر الموت ساعة لفسد قلبي. هو كده ساعة عند الصحب الكرام ما كانش عندهم ساعة من بتاعتنا دي، ساعة يعني برهة من الزمن، شيء يسير جدا من الزمن. فقال المنافق وأكبر المنافقين، قال عبد الله بن أبي بن سلول: من هذه؟ قالوا: عائشة. ومن هذا؟ قالوا: صفوان. كلمة زي اللي جايب لك كده على البنت رايحة تزور أمها على المقابر، فبجايبه لها وردة، وكل يوم تحط لها وردة، تقول لها: احضنيني، ضميني، أنا عايزاكي، أستشيرك في حاجة. البنت بتكلم أمها وهي في القبر. واحد يشوف المنظر ده، خدت بالك، يقوم ايه؟ يقول: ده بتروح لفلان ويتصل على اخوها، ده بتروح له ومعاه ورد، وشوف بيه اختك، وشوف. هو كده. فتتبعها فرآها تجلس عند قبر امها. هو كده. ان بعض الظن اسم عظيم، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. يشوفك رايح لأرملة ولا مسكينة ولا كذا ولا كذا علشان تعطيها لله صدقة، يقول لك: ده رايح لها، شوف يعني كده. ليه؟ لأنه خبيث القلب، خبيث العقل،
ما تربى على دين أبدا، وهو عايز يشوفك ساقط أمامه. شوف يا عم اللي بيصلي أهو بيعمل أهو، ويقول لك إيه يا أخي اختشي على وجهك، يا عم استحي على وجهك، يا عم شوف نفسك، يغيظه ذلك. فقال والله، شفت بقى الكلمة بقى الخبيثة اللي بتتردد لحد دلوقتي عند الشيعة الروافض، والله ما نجت منه وما نجا منها. كلمة قالها بقى، وكان بيقف فين؟ خلف النبي صلى الله عليه وسلم في الصف. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فلما قال ذلك والله ما نجت منه وما نجا منها، أشيع هذا الخبر في المدينة، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم شيء. وهي أيضا لما جاءت مريضة فمرضت في بيتها، ثم خرجت مع أم مصطح، ومصطح هذا كان يحن عليه من؟ أبو بكر. أقرب المقربين إليك هو الذي يتكلم فيك، أخوك مثلا، قريبك، ابن عمك، جارك ولازق فيك، صاحبك ويخونك ويغدر بيك، هو كده. إنما البعيد عنك ولا يحقد عليك ولا أنت في دماغه ولا الكلام ده خالص يهمه. مصطح كان يحنو عليه وينفق عليه أبو بكر أبو عائشة، يتكلم مصطح في عائشة والناس يتكلمون في المدينة. فخرجت يوما تسقي ماء، فقالت أم مصطح تعس مصطح، قالت ويحك تسبين رجلا شهد بدرا. رجل طلع في بدر والنبي صلى الله عليه وسلم أشاد بهؤلاء، تتكلمين فيه؟ قالت ويحك أما تدرين ماذا يقولون في المدينة ويقول مصطح؟ فحدثتها فازدادت مرضا على مرضها. النبي صلى الله عليه وسلم كان لما يدخل البيت يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هو كده. بعدين النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل ويقول كيف تيكم، يعني انتوا عاملين ايه بس. فعلمت أن هذا الخبر غير النبي صلى الله عليه وسلم، ويعلم النبي صلى الله عليه وسلم عفتها، ولكن يؤلمه كلام الناس. كلام الناس موجود في كل عصر وفي كل مكان وفي كل زمان. فقالت عائشة أتظن بي ذلك؟ فيسكت النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الوحي قد انقطع على قلب النبي صلى الله عليه وسلم، ما عادش في وحي بينزل. مشكلة، اختبار عظيم. ليه؟ الناس اللي ماتوا دول كلهم، والرسالة والنبوة وكل هذا، وشرف النبي صلى الله عليه وسلم، وصاحب النبي صلى الله عليه وسلم، وحب النبي صلى الله عليه وسلم، وحبيبة النبي صلى الله عليه وسلم، وعمر